محمد، محمد، اريد منك فد شغله صغيره. تخابر واحد من العائله، والدك او اي واحد من العائله، تقول له اريد اغير ديانتي، نشوف شنو ردة فعله. سهلة سهلة. الو، السلام عليكم. الو، هلا بابا. هلا بابا، شلونك؟ شو اخبارك؟ هلا بيك، هلا بيك. بابا، اكو موضوع انا ما قدرت احكي بالبيت وحاب اطرحه عليك وانا برا، افضل سلامتي وحتى ما يصير بك شيء. احكي بلا مقدمات. بابا، شو اسمه، انا حبيت وحده مسيحية. ايه. ورفضوا، قدمت لها اكثر من مرة ورفضوا اهلها يعطوني اياها الا اصير مسيحي، وانا بعد ما اقدر، وهي بالخارج و شو اسمه، تسحبني هناك، وانا هسه جهزت جنطتي وطلعت، انا هسه رايح للمطار و انا طالع للمطار هسه وغيرت ديانتي وانتسبت للمسيحية. سؤال، بلا، تعال انت، تعال وانت تعال، تعال وين انت؟ بابا، قلت لك بالمطار. يا بابا، انت وين؟ انت قطع بابي، تعال. بابا، قلت لك بالمطار، انا طالع، انتهت بعد، انتهت، قلت لك انتهت خلاص. بابا يا سلمني على امي، بوس لي اخواني، وانتهت، انتهى كل شيء بيناتنا. انسى انسى، عندك ابن اسمه محمد، okay؟ طبعا سد النقال بوجهه. الو بابا، بابا، ليش سديت التليفون؟ بعدني ما مكمل لك القضية انا، ليش ما فاهمني انت؟ جدك بابا وين تصير مسيحي؟ شو تكمل؟ بابا بابا، تعال وياك بابا، خلي اكمل، انطيني مجال، شو السالفة؟ ما يصير هيك بابا، انطيني مجال. كان وياك مقلب مقلب وبرنامج، انا اعتذر، كلش اعتذر. طبعا كانت حجينا، الله يساعدك، كان وياك مقلب من قناة FTB. الله، انت راح تكبره؟ اسفين على الازعاج. مقلب بابا. مطلق، تعال تجيب. اليوم تمشي وياي اليوم.